شو ما عملت يامو ما بكفيكي. مو أغلى من ولد إلا ولد الولد. هذا هو الحب الحقيقي بالحياة، سواء يعني طبعاً من الأم أو من أولادها. يعني بتذكر أول هدية اشتركنا فيها أنا وبابا وأختي. الدنيا أم. يامو يامو يا ست الحبايب، يا يامو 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 يا ست الحناين، يامو.